شو رأيك بهالفكرة؟ منيحة بتقطع. هاي نور. هاي هاي، جيت بوقتك، جوعانة كثير. اي فوتي، جبت لكم اكل بالمطبخ. إيه لسه هلا اكلتي ساندويشه هالقد قدها. يا حبيبتي انا عم فكر كثير، يعني عم بصرف فوسفور مخي. لا اذا هيك كلي. ما بدكم تستنوا سميحة وليان؟ لا حبيبتي لا تستنون، هن حيتغدوا برا. ايه وانت شبكي هيك مو على بعضك؟ ولا شيء، بس في واحد سئيل لاحقني. ايه ما يكون حسام بده يعمل لك surprise؟ لا مو حسام، اساسا انا اليوم بالشغل عشوائي كنت رح انجلط. طيب شوفي نور احكي لنا. ما بعرف من وين طلع لي واحد مهووس بشغله، واحذروا شو هي. بالفن. نت. حبيبتي النت مو هوس، النت ادمان. غيره. خلصينا نور بقى. سنجاب. بسنجاب. هي الفكرة نور، مسكتيني طرف الخيط حياتي انت. هلا انا صار لي ساعة عم بحكي لك قصص وافلام ومسلسلات، وجبت لك DVDيات بهديك الحزبة، وهلا طلعت نور اللي جابت لك طرف الخيط. اسمعوا اسمعوا، تخيلوا معي سنجاب جاية من كوكب تاني، عطارد، الزهرة، المريخ، ما بتفرق، بس سنجاب مش طبيعي، سنجاب مفترس. وليه؟ بيجي على كوكب الأرض بتبلش الإبادة بينه وبين البشر. لحظة لحظة نانا، بس فهميني كيف بده ينزل على الأرض؟ نور قطعي لنا إياها معلش، بيجي بمكوك فضائي. أيوة، وشو بده يطالع السنجاب على المكوك؟ كي نور المخرج هيك بده، بس أنت متخيلة معي قد إيه حيكون في مشاهد أكشن لما يكون السنجاب هربان والعالم لاحقينه بالقوس والرمح والسيف. ايه واكيد لازم تعملي له بطلة بيحبها. سنجابة. ايه سنجابة بعينك. إيه لا طبعا لازم تعملي له حبيبة هيك تخليه يحب الارض ويتعلق فيها. حلو حلو كثير، وبالاخر بتنحط قدام امرين، يا اما بتخليه عضه وتموت والا هي بدها تقتله. ايه ما حبيت. ايه ما ضروري تحبي، انا في تاكل. هلا ضروري تحكي قدام عن السنجاب، ما طلع معك غير هالقصة. ايه انا شو بيعرفني رح تلقطها وتعملها فكرة فيلم. وهلا شو بدي ساوي؟ يا بقتله للسنجاب يا بموت. ايه والله مو حلوة بحقي، بأول فيلم اقتل سنجاب حباب وحلاوة وكربوش، شو بدهم يقولوا عني العالم؟ ميدو حبيبتي هذا سنجاب شرير، ما سمعتيها شو قالت؟ ايه ولو بكره جماعة حقوق الحيوان بيقوموا علي وبيرفعوا دعوى. ايه حلي عنا يا ناقصنا مجانين. لك يضرب حظي، يضرب حظي، يضرب. لك ايش سموني ميديا؟ يا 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 يا، خذ أيها الطبوش المتوحش. فكرني ما رح أشوفك؟ كأنه ما ظابطة، لازم أحكي أحكي فصحى. أيها الطبوش، سأقتلع جذورك من فؤادي، وسأرمي بعيدا عن فكر الماضي وظلال الشوق التي تلاحقني، سأمحيها من قواميس حياتي من أجلك أيها الطبوش اللئيم.